كوني عشيقته وليس فقط زوجته. هذه الجملة عقلوا عليها مليح ودخلوها في ريسانكم parce que غادي تحتاجوها في المستغبل ان شاء الله. السلام عليكم خوتي خواتاتي mes élèves، كراكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا bien. Donc شفت بزاف تعليقات على المتزوجات، قال لك يا ودي رانا في غبينه، ودرت عليكم فيديو هضرت على الغبينه تاعكم. Mais انتم خاصكم الحل، يعني ما خاصكمش الطاقة الايجابيه، الطاقة السلبيه، خاصكم الطاقة الايجابيه. وان شاء الله اليوم باذن الله غادي نعطيكم حلول، essayez ان شاء الله على ربي بالك ان شاء الله بهذه الحلول كاين بزاف اللي سيتهم وبزاف اللي صدقوا لها. Donc ça fait bien longtemps درت vidéo، ça fait 2 ans ولا، و normalement راني مسوبريمي parce que دار لي مشاكل. درت فيديو تاع كيفاش تقلشي راجلك et tout. معليش غادي نعاود لكم شوية هضرات اللي قلتها ça fait 2 ans parce que كاين متتبعات جدد، وغادي نزيدكم شوية جديد. Donc قبل ما نبدا ما تنسوش ديروا لنا abonner وديروا لنا j'aime باش نكونوا متفاهمين. اسباب المشاكل ولا اسباب الطلاق ما يجوش غير من المراة، des fois من المراة، des fois من الراجل، des fois من الاهل، des fois من الماديات، des fois يعني كاين بزاف اسباب. Mais اليوم غادي نحكوا على اسباب تاع المراة وتاع الراجل beaucoup plus. دركا الراجل لازم تخليه، لازم تكوني عشيقته، يعني ماشي كي تتزوجوا. كاين بزاف نساء راهم يغلطوا، يعني كي تتزوج ça y est c'est bon، هذا راجلي، ça y est دركا راه راجلي، يعني دركا غادي ça y est راني امراة متزوجه، يعني ça y est غادي نولي ام، غادي نولي يعني هذاك العشق وهذيك الحلاوة هذيك اللي تكون هذيك ça y est تروح، يعني تولي امراة مسؤوله. Ça y est تولي امراة مسؤوله، يعني ça y est دركا تزوجت، ça y est دير لها فطور، دير لها العشاء، في الليل تلبس له، تقعد مجمعة تقارعه فيه، ايوا تعاود تجيب الاولاد، تقعد لها مع الاولاد تاعها. وكاين اللي خدامه تروح من الصباح تجي حتى العشيه، بعد تقول لك يا راجلي تبدل عليا. ها باينة غادي يتبدل عليك، باينة بلي غادي يتبدل عليك، حتى ويلا ما يطلقكش، حتى ويلا يخليك، بصح ما غادي يتبدل عليك وغادي يخدعك، باينة هذه. كاين بزاف راني نشوف فيهم راهم يقولوا لي يا ودي العلاقة تاعنا راها باردة، راجلي ماشي يبغيني كيما كان، راجلي تحول ولا انسان واحد اخر، ولا انسان نرجسي، ولا واعر، ولا يضرب ولا. ها باينة باينه. انا غادي نحكي beaucoup plus على المشاكل اللي راكم ديروهم نتوما. باينة بلي راجلك غادي يتحول، بصح الا كنتي انت عشيقته، ولا كنتي انت امه، ولا كنتي انت اخته، وانت صاحبه، ما غاديش يكره منك، ما غاديش يتحول عليك، بالعكس غادي يزيد يبغيك، surtout في بداية الزواج. يا اللي راكم مقبلات على الزواج ما تراطوش، surtout في بداية الزواج، في 6 mois الاولى جبدي راجلك عندك le maximum، خلعيه خلعيه، خاصة ما يندمش، خاصة ما يندمش. وكاينه ثاني غلطه واحدة اخرى اللي grave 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 راكم ديروها، هذه نقولها دركا باش ما ننساهاش. يعني كاين بزاف اللي كي تشوف راجلها تبدل، يعني راجلها يكون bien حنين معاها et tout منا يبغيها وكاع، من بعد يشوف بلي ما كانش كيما نقولوا حب متبادل، ما كانش معاملات متبادله، يعني كيما يعاملها هي تعامله، يعني كشغل ça y est والفت قرا غير من عندها، هو ça y est غادي يكره، غادي يمل من العلاقه، يجبد روحها. هي اش دير؟ ماشي تخمم تقول واه بالك la faute فيا انا، بالك انا اللي ما رانيش لا، تزيد في المشكل، كشغل تزيد تزبل في النار، تزيد المشكل، تقعد تقول له مالك تبدلت، مالك ماكش كيما normal، مالك وليت كيما كتهضر معايا، مالك وليت تسقي عليا، مالك وليت تصار في الليل، مالك وليت تخير صحابك عليا. تقعد غي تنكد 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 تنكد، وغي صابر صابر صابر، يساعف يساعف، يجي نهار وين ça y est قال هاي بنت الناس انا مانيش قاد لا ليك لا للزواج لا والو، روحي عليا. ومن حقها اختي، هبلتيه. كاين اللي تهبله. Non، كي تشوفي راجلك تبدل لازم تكوني intelligente، لازم تكوني ستوته. قال تبدل ماش كيما كان وكاع، دوك لازم نرده كيما كان. باش ترديه كيما كان، الحاجة الاولى ما تلوميش الا شفتيه خرج وكاع، ما تلوميش، ولي نتيا معاه حنينه، نتيا المعاملات اللي كنتي ما ديريهمش ديريهم، اللي كنتي ديريهم حبسيهم، ولي كي شغل تبدلي معاه، خليه يعاود يقول لا نعل الشيطان، مرتي راها normal. ما تخليش يكونفيرمي باللي ça y est ما راش يبغيك ولا الزواج تاعكم ولا صماط ولا، ما تخليش يكونفيرمي. Non، بيني له العكس، خليه براحته. الا شفتي connecté ولا حسيتي بلي راه خادعك ولا، خليه براحته وجبدي راجلك لعندك. دوك غير بشوية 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 هو يندم. انا نقول لك كي يكون مليح وبعد يتبدل عليك، ماشي بالاولى ماشي مليح. وكاين ثاني واحد المشكل اللي راه بزاف بزاف بزاف، واللي هما المشاكل تاع الاهل، يعني كشغل والديه. درك اختي باغي نسقسيك، درك اختي الراجل ما غاديش يفضلك انت على امه، يعني ما غاديش كي زعما كي تحطوه في امر الواقع غادي يخير امه، يخيرك انت وما يخيرش امه. ما تكونيش غبيه، ما تحطيش راجلك في امر الواقع، parce que غادي يخير امه ويوقف مع امه، هذه راها باينه. راجلك لازم، قلت لك لازم toujours تكوني intelligente. غادي نمد لكم exemple ساهل، essayez بالك ان شاء الله على ربي. نقولوا انا كراجل وعندي مرتي وعندي امه تكره مرتي، صحيح؟ دروك انا غادي نروح عند امه وتقول لي مرتك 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 مرتك، وانا مرتي شغل نبغيها ونعرفها كي دايره، mais ما راه تعمر لي في راسي، قادر بشوية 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 حتى نولي امن امه. Imaginons ندخل للدار نلقى مرتي تقول لي اشتا امك شا قالت لي، اشتا امك شا دارت، امك باينة بلي راها معمرت لك راسك، امك من اختك، امك اختك، امك اختك. من بعد نسمع باللي زعما كي تتلاقوا راه شعلت بيناتكم، يعني انت راكي رديتي على امه، وامه تقول لي عندك مرتك ردت عليا. Donc هنا مع من غادي نجي؟ Automatiquement لازم نجي مع امها. بصح انت كي تكوني intelligente ما غاديش تخليني، غادي نجي مع امها بصح نكونوا متفاهمين انا وياك. يعني دركا انا غادي كيما تقول لي هضره ونجي انا عندك وانت تجي عندي بالضحكه، حتى ولا نيرفوك لازم تصبري. سبحان الله، انت بغيتي الزواج، هيا استحملي اختي، ابي تهبلينا. يجي عندك هو، انت قولي له بالضحكه بالضحكه، كشغل soulager عليه، parce que هو راه معمر. Normal يدخل للدار، حط له يفطر كشغل ما كان والو، منا بالضحكه، خليه شوية يضحك. بعد قولي له باينة باللي اليوم امك عمراتك عليا، بصح قال normal، قال مسكينه قلبها ابيض، غير هكا تهضر، بصح قال مسكينه قلبها ابيض. ربحية بامه، كي تاني يكون يستوت ربحية بامه، حتى ولا امه تكرهيها معليش، قال والله لامك ناس ملاح وقلبها ابيض، غيشه ولا مسكينه هكا تهضر، بصح انا والله العظيم ديالتها كيما وعادي، تقول لي عادي. والله هنا غير غادي تكبر فيه الراجل، غادي يشوفك، يشوف بلي امه تهدر فيك، بصح انت تهدري فيها غير في الخير، تهدري فيها غير في الخير. Jamais ولا قلتي له واه قالت لي، واه دارت لي، واه انت معليش، même تاني اخته معليش، هضري فيهم غير في الخير. كيما هكا غادي تربحي راجلك، غادي يولي يسمع لامه، بصح كي يجي عندك ما يهضر والو، ما يجبد لك والو كاع. Ça y est، même حتى ولا تلاقيتي مع امه، امه قالت لك كلمة ماشي مليحة ولا اختها قالت لك كلمة ماشي مليحه، يا اختي الى داك النيف طلقي، طلقي وروحي اختي. الا كانت هي ما تقديش تصبري هذه المعيشه، طلقي وروحي اختي. ولا كان باغية تصبري، استحملي امها واختها، خليهم يهضروا معاك tant que ما جاوش وضربوك ولا سبوك، انا مش عارف انا بامك ولا باختك، ولا قالوا لك كلمة ماشي مليحه، داروا لك geste ماشي مليح، استحمليهم. وكي تبغي تحكي لراجلك احكي له بالضحكه. راجلك حتى ولا تكوني منرفي احكي له بالضحكه، خليه حتى يتكالما منا. كي تكون تحكوا قال خطره قال اختك، قال والله غير ضحكتني، قال اش دارت واش دارت، قال normal، قال انا والله غير normal عادي، parce que انا هذيك حطيتها كي اختي. هذا هو الحل الوحيد اللي عندك. باغية تقتليهم ولا شبه ولا باغي تقولي له هو يقتلهم ولا شبه، ما عندكش حل واحد اخر à part هذا، c'est bon. وكاين مساكين ثاني هذيك ال catégorie، هذوك العاقلات، هذوك اللي جايين حشامات، ما تحصيش هكا. قال تجي عندها وحده، قال خويا باغي يتزوج منا ويزوجوهم. يا اختي الحشمة الحشمة خليها في داركم، ما تديهاش معاك عند راجلك. يعني الحشمة كي تكوني مع والديه، كي تكونوا برا، كي تكوني في داركم، بصح كي تكوني مع راجلك اختي ما تكونيش حشامه. اختي الراجل يكره، c'est vrai que يبغي وحده حشامه وحده عاقله، بصح الا كانت هي شغل ما كانش معاملة معاها، ما كانش نجي يعني عادي زوجه وفقط، يعني نجي للدار نلقاها في الكوزينة ولا نلقاها مع الاطفال ولا نلقاها يعني عادي، donc الراجل غادي يكره اختي وغادي يخدعك ويدير une maîtresse. لازم تكوني فرفوشه معاه، لازم تضحكي معاه، لازم ما تخلوش هذاك le mur بيناتكم، لازم تكون بيناتكم شوية مداصره، يعني مداصره باحترام. يعني كيما نقولوا دروك تشوفي انت راجلك دخل للدار، الا شفتيه ماشي مليح ما تخربيش فيه، خليه من بعد روحي عنده، قال مالك شكاية، لا قال لك ما كان والو، ça y est وخري عليه، خليه حتى من بعد في الليل وحكي له راسه، ديري له كيما حكي له راسه وقولي له لا احكي لي منا فرغ علي قلبك، بغا صح ما بغاش ما بغاش. وكي تشوفي راجلك جاي فرحان، profitez l'occasion، روحي عنقي، ركبي لها فوق ظهره، مانيش عارف انا، كي يكون فايت خلعي، كي يكون يدوش حطي له الماء بارد، يعني شوية l'ambiance في الدار. كي تقول لك كيفاش راه عندنا la routine والعلاقة تاعنا بردت، باينة تبرد اختي، انت راكي مبردتها، باينة باللي غادي تبرد. دوك الراجل يخمم في اموراته، في الصوالح، في الخدمه، وغادي يزيد يخمم كيفاش تكون العلاقة تاعكم شابه. ها دروك هو قادر يكون عنده اموراته، انت لازم défouler عليه، لازم يفرح كي يدخل للدار، ماشي غير هو في الهم يزيد يدخل للدار يزيد يشوف هم مرا دايرة كيما هكا، ما حشامه، ما كان والو. c'est normal اختي غادي يكره منك، حتى وين يخليك يكره منك. وكاين اللي غير تجيب البص، كاين اللي كي تجيب الاطفال بالعام الاول تجيب الاطفال تقعد لها غير مع الاطفال تاعها، زعما كي شغل دير الواجبات تاعها، تسبي راجلها ومنا وطيب له وتغسل له. ما اختي هذا ما كوني عشيقته، كوني عشيقته. حتى وإلا كنتي حشامه معليش، بشوية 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 وتكوني عشيقته. mais ماشي تقعدي كيما راكي، من بعد تقولي راجلي يتبدل عليا، يتبدل عليك، ولا تقولي راجلي يخدعني، يخدعك. حتى وإلا كان عندك الاولاد خليهم عند اختك، خليهم عند امك، خليهم مانيش عارف انا، وخرجي غير انت وراجلك. c'est pas obligé كي تجو خارجين تخرجي انت والباز، ولا تخرجي انت وولدك، ولا dérangement كاع. خرجي غير انت وراجلك، des fois خرجي انت وراجلك، تضحكي انت وياه، لعبي انت وياه. كاين اللي كيدير موسيقى في اللوطو تقول انا حبست عليا موسيقى، ما نبغيش موسيقى، انا راسي يضرني. هي راسك يضرك ومن بعد راسك يضرك، هو راسه ما يضرهاش. تما درك انت ديري غير اللي تبغي واللي يبغيه هو، خليه براحته، خليه يفرح معاك. كاين اللي غير يزعق معاها تقول لها حبس، انا ما نبغيش هذه الزعاقه. كاين اللي جاية كئيبه، كاين اللي طاقة سلبيه، ومن بعد تقول لك راجل يكره مني ولا خدعني ولا باغي يطلقني. c'est normal. كاين اللي شوف، كاين اللي نكديه سلبيه، غير نيا نيا. يا روحي اختي، روحي لدارك الاولى، قعدي في داركم، ما تتزوجيش. الزواج لازم تكون فيها شوية شغل زعما تتحملي شويه، لازم كاين كاع تشوفي صوالح هو يديرهم يبغيهم انت ما تبغيهمش. يا سيدي ربي يسهل عليه. مانيش نقولوا صوالح كبار، mais كاين صوالح كيما نقولوا يبغي هو يسمع موسيقى، يبغي يرقص، يبغي يدير jeux de lumière، يبغي يسهل عليه. باش تقولي لها نقص، انا شي يضرني، او شيبانيه ورا بدا شيبانيه ولا بدا. والله العظيم شوف الكور كيفاش عايشين و l'ambiance، تلقاه هو كبير هي كبيرة ويزعقوا بيناتهم والعجلة بيناتهم والضحك بيناتهم وجوههم حمر. هنا غير مشاكل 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 والنكد النكد. وكي تشوفي، كي تحسي راجلك باللي راه خاطئك، ما تقعديش تزيدي تبوسي فيه عليها، parce que هو غادي كي يخدعك وانت تقعدي تنكدي معاه وتدابزي معاه، هو غادي يخرج يروح عندها. خمي مليح، انت غادي كتقعدي تنكدي عليه وشكون هاديك وهاديك وهاديك. c'est vrai que تغيري وتبيني له وتزايري خطره على خطره، mais ماشي كي تشوفي بلي affaire تاع خداع جبدي راجلك لعندك، جبدي راجلك لعندك. خاص كي يدخل يلقاك تصلي رافده يديك، هادي هي، خاص يلقاك تصلي. روحي عنقيه، قال عمري، قال انا نبغيك نموت عليك، قال له مانيش باغي ربي يفرقنا، mais قال لو كان راك خادعني، قال ما تخلينيش نوصل ندعي لك. هاكا خوفي خوفي غير بصوالح ربي وبالحرام قالوا الزينة ماشي مليحة وربي ما يبغيش ومنا ومنا، غير شو خوف فيه هو. انا غادي يتكاكا، غادي يقول c'est vrai. بصح انت كي غادي تقعدي تقولي له لا ومنا وراك معاها ومنا وتليفونك، غادي كي شغل يكون كاين شجار وغادي تدمري باش يروح عندها وقادر كاع يتزوج بها. donc باش ما نطولش عليكم الفيديو، الى عجبكم bien sûr ولقيت les abonnés ولقيت الجماجم، نزيدكم partie 2. donc كما العادة والعوايد، اللي راها مغبونه وخاصها coaching ولا متابعه ولا suivi، مرحبا بكم في الانستغرام تاعي. نموت عليكم، à la prochaine.